तूने बातिल को मिटाया ए इमाम अहमद रजा, दीन का डंका बजाया ए इमाम अहमद रजा। الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا نبي الله، والصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. ويقول في رواية أخرى: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد. وبعد، أحبتي في الله وأعزائي المشاهدين، فأهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة معكم، والتي نتحدث فيها عن الإمام العظيم مجدد الهند الإمام شيخ الإسلام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى ورضي الله عنه. ما زلنا في الحديث عن سيرته رضي الله عنه ورحمه الله تعالى. تحدثنا في الحلقات السابقة عن تعريف عام له، ثم تطرقنا بعد ذلك إلى علومه، وبعد ذلك إلى شيوخه وأسرته، ثم تكلمنا عن عقيدته رضي الله عنه وأرضاه. واليوم نتحدث، بعد أن تحدثنا أيضا عن الأحوال التي عاش فيها والبيئة التي عاش فيها الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى، اليوم نتحدث عن الأمور التي حدثت أو الأحوال التي عاش فيها الإمام أحمد رضا خان في الهند. ما الأمور التي حدثت واستجدت في أو عند المسلمين في زمن الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى؟ إن من المصائب التي حلت بالأمة الإسلامية، والتي لا غنى عنها، لأن الحبيب صلى الله عليه وسلم أخبر بأنها ستحدث، ألا وهي افتراق الأمة على فرق كل منها تدعي أنها تتبع الحق. والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر بأن الحق في مع من اتبعه واتبع صحابته رضي الله عنهم وارضاهم. من الفتن التي جاءت في زماننا، وهي فتن محدثة، فرقة ادعت أنها على نهج السلف وعلى نهج الحبيب صلى الله عليه وسلم والصحابة رضي الله عنهم، إلا أنهم خالفوا كل من سبقهم بادعائهم هذا. كيف؟ هم قالوا نحن نتبع القرآن والسنة. هذا كلام جميل، لكن هل هو حق في تطبيقه؟ وهل هذا الحكم العام له تخصيصات وله دلالات وله تفصيلات، أم هكذا فقط مطلقا؟ هم جعلوه مطلقا، وسموا أنفسهم بتسميات أخرى لا نريد أن نتطرق إليها، لأننا لسنا بدافع الحديث عن أشخاص معينين، إنما نتحدث عن فكر مزق الأمة وفرق شملها وجعل الفتنة بين الناس في هذا الوقت العصيب. هذه الفتنة كانت في زمن الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى، وشعر بخطرها رضي الله عنه، فقام بكل ما يستطيع لرد هذه الفتنة والدفاع عن عقيدة أهل السنة والجماعة وعن مبادئهم وعن اعتقادهم الصحيح. هذه الجماعة التي حملت هذا الفكر قالوا نحن نتبع القرآن والسنة وغير ذلك لا نأخذ. هم لم يأتوا بشيء جديد، هم لم يأتوا بشيء جديد، إذ إن المسلمين عامة يقولون هذا الكلام. لا يقول مسلم نحن نأخذ بالقرآن دون السنة إلا فرقة ضالة هناك من رد عليهم وهم محدثون في هذا الوقت، وليس هناك من يقول نأخذ بالحديث ولا تقول القرآن. إذن هذا أمر بديهي، فما الذي تدعونه وما الذي تريدونه بهذا الكلام؟ حقيقة هم أرادوا تفريق الناس وإبعادهم
عن علمائهم. كيف؟ بحجة أننا نتبع القرآن والسنة، إذن فليس هنالك داع أن أسمع كلاما للشيخ فلان أو العالم فلان أو الإمام فلان، حتى ولو كان الإمام أبو حنيفة رضي الله عنه أو الإمام الشافعي أو الإمام أحمد بن حنبل أو الإمام مالك. لماذا؟ لماذا؟ بحجة أنا أتبع القرآن والسنة. بهذه الحجة يريدون أن يبعدوا الناس عن العلماء، مع أن الأمة منذ عهد الحبيب صلى الله عليه وسلم، منذ عهد الصحابة رضي الله عنهم إلى ما بعد ذلك، إلى أن جاءت هذه الفرقة، هم على نهج واحد، ألا وهو اتباع النبي صلى الله عليه وسلم واتباع الصحابة رضي الله عنهم واتباع العلماء. لأن الناس لا يعرفون كل العلم، ليس كل رجل مؤهل لأن يكون عالما بالقرآن والسنة. كيف ذاك؟ أول دليل على الرد عليهم الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم نص على ذلك. قول الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. تفسير هذه الآية جمهور المفسرين على أن أولي الأمر منكم أي العلماء. الآية الكريمة تنص على 3 وجب اتباعهم: قول الله سبحانه وتعالى والرسول عليه الصلاة والسلام والعلماء. لو أن قول الله سبحانه وتعالى والنبي عليه الصلاة والسلام يكفي لما قال الله سبحانه وتعالى وأولي الأمر منكم. لكان يكفي أن يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. لكن قال وأولي الأمر منكم. ليس كل إنسان مطالب أن يتعلم الفقه والحديث والتفسير والعلوم الآلة وعلوم المصطلح وعلوم علوم القرآن. ليس كل إنسان مطالب بهذا، إنما هذا فرض كفاية على الأمة. من قام به سقط عن الأمة هذا الفرض. هم لا، قالوا لك أنت مسلم وتعرف تقرأ وتكتب، فعندك القرآن، اقرأ القرآن واقرأ الحديث واتبع هذين وخلاص تنتهي المسألة، لا داعي لأن تقرأ غير هذا، والباقي اترك كلام العلماء واختلافهم وغير ذلك. حقيقة نريد أن نطعن في نواياهم، الله تعالى أعلم بالنوايا، لكننا نحكم الظاهر، نحن علينا الظاهر والله يتولى السرائر. ظاهر هذا القول يفضي إلى تمزيق المسلمين وإبعادهم عن دينهم، لأننا كنا والأمة الإسلامية أجمعت على أن العلماء متبعين ل4 أئمة: الإمام أبو حنيفة والإمام الشافعي والإمام أحمد والإمام مالك. وهذا ما اتفقت عليه الأمة، اتفقت عليه إلى يومنا هذا بتقليدهم. فإن قيل أو رددنا على قولهم وقبلنا قولهم بأننا نأخذ بالقرآن والسنة فقط دون كلام العلماء، إذن سيكون أنا لي مذهب وأنت لك مذهب والثاني له مذهب، كل يجتهد حسب ما يرى. فبدل أن تكون الأمة على 4 مذاهب أجمعت عليها العلماء، صار كل واحد له مذهب، كل رجل يقول أنا ما أرى غير ذلك ويخالف ويأتي. أصبحنا نمزق ونزيد مذهبا فوق مذهب وكله دون علم ودون بينة. لذلك الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى كان يعلم خطر هذه الفتنة من هؤلاء الفرقة وما يظهرون للناس من ادعاء بأننا نتبع القرآن والسنة وأننا نحن أتباع السلف الصالح. فقام رضي الله عنه وأرضاه بالرد عليهم في مسائل عديدة، خاصة في مسألة تقليد الأئمة، إذ إنهم لم يكتفوا بمسألة ترك التقليد،
بل أنكروا على من يقلد الأئمة. ليس فقط هم تركوا التقليد وقالوا نحن لا نقلد، يعني أنا لا أقلد الحنفي ولا أقلد الشافعي ولا أقلد الحنبلي ولا أقلد المالكي، ليس هم فقط قالوا هذا، لا، وإنما إذا رأوا رجلا قال أنا حنفي قالوا له أنت مبتدع، لا يجوز أن تقول أنا حنفي أو شافعي أو حنبلي أو مالكي. أنكروا عليه واتهموه بالتبديع، وبعضهم شدد وشدد إلى أن صار فيهم ظهر منهم متعصبين متحجرين الفكر. قالوا، وأنا سمعتها بأذني، سمعتها من رجل كان من علمائهم يقول: من قال أني حنفي أو شافعي أو حنبلي أو مالكي أو وذكر أسماء فإنه يستتاب، فإن لم يتب يقتل حدا. أي عقيدة هذه؟ وأي علم هذا ينطق به؟ وأي فتوى تظهر من هذا الرجل؟ فقام الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى ورد عليهم، وألف كتبا بالأحرى كثيرة في إثبات الاتباع ووجوب الاتباع للأئمة وعدم الخروج عنهم. طبعا العلماء باتفاق أجمعوا على أنه لا يجوز الخروج عن المذاهب الأربعة. علماء أهل السنة والجماعة متفقين، يعني علماء الشافعية أيضا يقولون هذا، والمالكية والحنابلة والحنفية كلهم يقولون لا يجوز الخروج عن هذه المذاهب الأربعة. الآن عندنا مسألة تفصيلية وهي التقليد. هل أقلد فلانا أم فلانا أم فلانا أم فلان؟ رحم الله الإمام البوصيري رحمه الله تعالى حينما كان يقول بشكل عام، كان يقول: وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. هو قالها في غير موضوع، نحن نقيسها، لأن العلماء الأربعة رحمهم الله تعالى رضي الله عنهم هم ما ظهروا في الوجود على هذا الوجه الذي نراه واشتهروا لولا أنهم كانوا علماء أتقياء صالحين أولياء مقربين، وإلا لما ذكر الإمام أبو حنيفة حتى هذا الوقت منذ عام، هو ولد في عام 75 للهجرة وتوفي منذ سنة عام 1150 للهجرة، إلى هذا الوقت لا يقال أبو حنيفة إلا ونقول رضي الله عنه. هذا الترضي عنه من ذلك الوقت إلى اليوم لم يكن إلا لأن الله سبحانه وتعالى اصطفاه لأن يكون علما من أعلام الأمة، ومثله الإمام الشافعي رضي الله عنه، ومثله الإمام مالك والإمام أحمد رضي الله عنهم جميعا. فإذا الله تعالى ارتضاهم لأن يكونوا أئمة للناس، هو الذي ارتضاهم أن يكونوا أئمة للناس. لماذا؟ لأنهم جمعوا بين العلم والصلاح أو العلم والتقوى. هم لم يتعلموا العلم ليقولوا نحن علماء، إنما تعلموا لكي يفيدوا ويدافعوا عن دين الله سبحانه وتعالى، وفي نفس الوقت يكسبوا مرضاة الله عز وجل. ولهذا السبب كان ذكرهم مخلدا إلى يوم القيامة، سيبقى بإذن الله تعالى، لا يذكر واحد من هؤلاء الأربعة إلا ونقول رضي الله عنهم جميعا. الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى ورضي الله عنه وأرضاه حينما عرف من هؤلاء أنهم ينكرون اتباع الأئمة، قلنا رد عليهم وصنف كتبا كثيرة تؤيد الالتزام بالمذاهب، بل وألف حتى في مسألة قول الإمام أبي حنيفة رضي الله عنه وأرضاه: إذا صح الحديث فهو مذهبي. بل إني أعلم وسمعت على أن بعضهم كانوا يقولون إنه مبتدع. على من؟ على الإمام أبو حنيفة. لماذا؟ قالوا لأنه جاء بالقياس وكان يقيس، يستعمل القياس. قواعد الأصول أو مصادر التشريع بالأحرى، مصادر التشريع في الإسلام ما هي؟
4. مصادر التشريع 4: القرآن، السنة، الإجماع، القياس. القرآن والسنة هذا متفق عليه. الإجماع أي إجماع الصحابة وإجماع العلماء. إذا أجمع الصحابة على شيء في مسائل كثيرة لم تكن جاءت بعد النبي عليه الصلاة والسلام، كان الصحابة ينظرون اتفقوا وأجمعوا على أنه يجوز، إذن هذا حكم شرعي صار، لأن الصحابة رضي الله عنهم هم علماء بدين الله أكثر من أي عالم، وعندما اجتمعوا وأكدوا فهو دين. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ أي بالأسنان، تشبيه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد. तूने बातिल को मिटाया ए इमाम अहमद रजा, दीन का डंका बजा।